اسكت. السلام عليكم. دابا غنبداو واحد الموديل جديد سميتو لافاي تكنولوجي. ملي تنهضرو على لافاي تكنولوجي تنهضرو شنو تنعنيو ديما كيفاش ممكن نتبع التطور ديال التكنولوجيا، كيفاش غنشارشي على المعلومة، كيفاش غناناليزي لانفورماسيون ديالي، وكيفاش في الاخر غنخرج بواحد ديسيزيون اللي غتخليني اجور، اللي تخليني نعرف شنو ندير من بعد. دونك البرانسيب اوبجيكتيف ديال هاد الكور هذا هو كيفاش نقلب على لانفورماسيون وكيفاش نعرف ناناليزي لي زانفورماسيون اللي تلقى. واخا دونك هاد الكور ديالنا كما قلت لك تيتبازا اساسا على هاد لي بوين هادو. دونك اول بوين اللي عندنا اسونسيال عندنا الموديل، قلنا الموديل كومبيتونس فيز اسكو الستاجير ماتريز تكنيك كما قلنا لوبجيكتيف هو الميتريز ديال التكنيك دو ريشيرش. واخا دونك السومير هادو ملي نحاولو لي زيتاب اللي نحاولو ندوزو عليهم بالزربة لي زوبجيكتيف ديال الريشيرش، يعني علاش نديرو الريشيرش، كيفاش نديرو الريشيرش، شنو هما لي زاسبي اللي كاينين ديال لي ريشيرش، شنو هما لي اكسبلوات، كيفاش نكسبلواتو لي ريسورس ديالنا، يعني لي زانفورماسيون ماناجمون كيفاش نحاولو ناناليزيهم، كيفاش نكسبلواتيهم، يعني كيفاش نتعاملو معاهم باش نخرجو منهم داكشي اللي بغينا. واخا مزيان. دونك شنو هو لوبجيكتيف عندنا ديال الريشيرش؟ دونك عندنا لا ريشيرش بصفة عامة، ملي تنقولو الريشيرش بصفة عامة تتفاري بزاف. ممكن نهضرو على تنديرو ريشيرش على واحد لارتيكل سيونتيفيك، ولا فشي سيت ديال الوازير، شي دومين ديال الوزير. دونك حنا ملي تنهضرو على الريشيرش ولا لوبجيكتيف ديال الريشيرش بصفة عامة باش نختصرو هادشي اللي تيتقال هنا، انا من غنبغي نقلب على شي حاجة دونك عندي واحد لوبجيكتيف في الاخر، شنو هو خاصني نلقى داكشي اللي تنقلب عليه، يعني عندي واحد البزوان، عندي واحد الاحتياج، واحد الخصاص ولا واحد الحاجة تنقلب باش نعمر داك الخصاص اللي عندي ولا نلقى ديك الحاجة اللي تنقلب عليها. كيفاش غنلقاها؟ بالريشيرش. دونك تندير ريشيرش، من تندير ريشيرش يخرجوا عندي بزاف د الريزولطا، نحاول من انطلاقا من هذوك لي ريزولطا نختار هذيك اللي بغيت اللي تتلبي المتطلبات ديالي. واخا دونك شي تقريبا اللي تنهضروا عليه هنا. دونك لي ديفيرونس اسبي ديال لا ريشيرش، اول حاجه خصني نعرف السوجي، يعني انا باغي نقلب على شي حاجه خصني نكون عارف على ايش باغي نقلب اصلا. ما يمكنش انا باغي نقلب على شي حاجه ما عارفهاش. مثلا انا جيت وقلت لكم مثلا غديروا لي الريشيرش على التطور ديال مثلا ديال البحث ديال الانتيليجنس ارتيفيسيال، الذكاء الاصطناعي في المغرب مثلا. الا ما كنتيش عارف شنو تعني الذكاء الاصطناعي، كيفاش تكتب ولا كيفاش غادي شنو معنيته اصلا، مثلا راه نقدر نجي انا وندير ريشيرش نكتب جوجل الانتيليجنس ارتيفيسيال، تجي انت ما فاهمش اصلا الموضوع تجي تكتب لانفورماتيك، غتعتبروا بان دومين دانفورماتيك بيور دير انفورماتيك. دونك من دير انفورماتيك غتلقى بزاف ديال لي سوجي، بزاف ديال التشعبات، بينما انا اللي كتب ديريكتومون انتيليجنس ارتيفيسيال غيديني ديريكتومون لانتيليجنس ارتيفيسيال. واخا بمعنى خاصني اصلا ملي تنبغي نقلب على شي سوجي خاصني نسيرنيه، نكون فاهمو مزيان، عارف بالضبط شنو باغي. ملي تنكون عارف بالضبط شنو باغي كيسهل عليا التقليب. واخا هي هادشي تيقولوا لك هنايا بان خاصني نفهم لا ناتور لي زوبجيكتيف اتوندو ديال هاد الترافاي، يعني خاصني نعرف الطبيعه وشنو الاهداف اللي بغيت نوصل ليها من انطلاقا من هذا البحث هذا. ومن تنكون مسارني السوجي ديالي تنولي كما قلت لكم عارف السؤال اللي غنطرحو، تنولي تنقدر نبريسيزي لا كيسيون دو ريشيرش، يعني تنقدر نحط الريشيرش ديالي بالضبط. واخا من تنقولوا هكا كما قلنا تولي عارف البريسيزي، تنولي عارف حتى شنو هما لي مو كلي ديال الريشيرش. مثلا ملي تنقول غنقلب على لانتيليجنس ارتيفيسيال، المو كلي هو انتيليجنس ارتيفيسيال، دونك من حد يمسرني السوجي تنعرف ما نحط. واخا ديتيرمينون الفورمينون ايدي دايركتري صافي. المهم هادشي اللي هضرنا عليه. دونك هادي هي بروميير اسبي، يعني اول مرحله خاصها دار هي خاصني نكون عارف السوجي ديالي، راه بصفه عامه ماشي غير في الريشيرش، زعما ماشي غير في الدومين ديال الانفورماتيك، ولكن بصفه عامه ملي تنبغي ندير شي بحث، اي بحث كما كان خاصني نعرف السوجي. اول حاجه خاصني نسالني سوجي.
من بعد مين سير لي السوجي ديالي خاصني نكومونيكي مع لي سورس دانفورماسيون. شنو لي سورس دانفورماسيون؟ راه ماشي غير انفورماتيك، ماشي غير سيستيم، ماشي غير بيسي، ماشي غير ريزو، ماشي غير انترنت، راه كاين بزاف د الانواع ديال لي ريسورس. ممكن يكون اوفراج كتاب، ممكن يكون بيبليوتيك، ممكن يكون بيرسون، ممكن يكون بزاف د الحوايج، التلفازه يعني ميديا واخا. دونك لي سورس دانفورماسيون كاينين كتار. دونك انا شنو ليطاب ديالي عندي مين تنسيرني لوبجيكتيف ديالي مثلا شنو خصني نقلب؟ خصني نمشي نقلب يعني انتروجي، يعني غنمشي نقلب في الانترنت، نقلب في الكتوبه، نقلب في كذا، نقلب في كذا باش نقلب على الانفورماسيون ديالي واخا. بمعنى انا ملي تنقولوا اول حاجه خصني ندير شوازي لي ريسورس دون ليكال فير ما ريشيرش واخا. شنو تيعني هنا؟ انا نعطيك مثال. انا غنقلب على شي حاجه عندها علاقه بالانفورماتيك، يعني تنقلب مثلا على لونغاج سي، ندير بحث على لونغاج سي. واش غنمشي نقلب في كتاب تيهضر على علم الحياة والأرض أولا كتاب تيهضر على الفلسفة؟ لا. دونك من الديبار ملي تنعرف لوبجي ديالي خصني نسيرني لي زوفراج لي غنقلب فيهم. غنمشي غنجبع غير الكتب اللي عندهم علاقة بالسي، غنمشي غنقلب غير على لي كور بي دي اف اللي عندهم علاقة بالسي، غنمشي غنتصنت لي فيديو غير اللي عندهم علاقة بلونغاج سي واخا. هي هادي تنحدد ولا تنختار هادوك لي ريسورس اللي غنخدم بهم واخا. اييه المهم هادي لي موكلي هما اللي تنديرو منطلقا كما قلت لكم انطلاقا من الموكلي. يعني الموكلي عندي هو السي، تنحاول نجمع نكوليكتي من نكتب السي غنلقى ديفينيسيون السي، واحد تيقول لي ديفينيسيون، واحد تيقول لي اكزرسيس السي، واحد تيقول لي كور السي، كل واحد واش يقول لي. تنحاول نغروبيهم اي حاجه عندها علاقه مع داك السي واخا. جوج لي زيفيكاسيتي مهم جو في بارطاج دي. المهم هادي بصفه عامه. تروازيام ايطاب دونك عرفنا لوبجيكتيف، عرفنا السوجي ياك، هادي ليطاب الاولى. لاسبي الثاني شنو درنا؟ مشينا عرفنا لوفغاج اللي غنخدمو عليهم في جديد الكتوبه ولا لي سورس انترنت ولا لي ميديا اللي غنحتاج اللي عندهم علاقه بالدومين. دابا شنو بقى؟ تنجمع من كل واحد تنجبد لي دوني، يعني غنجبد من هذا المعلومات اللي بغيت ومن هذا اللي بغيت ومن هذا اللي بغيت ومن هذا اللي بغيت. تتسمى لا سيليكسيون دي دوكيومون، يعني اولا سيليكسيون دي دوني من كل دوكيومون غنجبد لي دوني اللي بغيت واخا. اها مزيان. دونك نورمالمون ملي تنجبد لي دوني ديالي قبل منها خاصني اول حاجه هادوك الكتوبه اللي شديت وداكشي خاصني نعرفها بعدا المصداقيه ديالهم، واش عندهم مصداقيه ولا لا، يعني واش عندهم الكاليتي ولا واش عندهم الريفيرونسمون ولا شنو واخا. بمعنى ما يمكنش انا نجيب مثلا انا غندير بحث على شي على ما عرفتش على القانون ولا على شي حديث شي درس على الصيام مثلا، على شي حديث نقلب على شي باغي ندير شي بحث على الصيام في الاسلام ما دور، ومشيت لقيت شي حديث وكتبته. خصني تيقن بعدا من المصداقيه ديال داك الحديث النبوي، واش صحيح ولا ماشي صحيح، واش كذا ولا ماشي كذا واخا. دونك ملي تنشد لي الريسورس ديالي لاسبي 3 ملي تنشد الريسورس هما عندي خصني اول حاجه نتحقق منهم واش هاد لي ريسورس اللي عندي واش صحاح ولا لا واخا. هادي دون باغ. دوطخ باغ خاصني نشوف بعدا واش الفكره اللي غادي بها داك الدوكيومون واش هي اللي محتاج انا. مثلا انا باغي ندير على السي كما قلنا، انا باغي نهضر غير على لي طابلو السي، وهو هذاك السي اللي لقيت تيهضرش على لي طابلو، تيهضر لي على لي بوينتور ليست جاني وكذا. دونك هو تيهضر على السي وجبدته في الاول كون دوكيومون تيقلب على السي. دابا بديت تنفلتري تنحيد هادوك الشيء وتنفيكسي غير هادوك لي دوكيومون اللي بغيت واخا. هادشي اللي كاين في لاسبي 3. لاسبي 4 هي اللي قلنا صافي اون فوا فلتريتهم تنبقى نجبد لي دوني، نشد من هذا داكشي اللي بغيت، نشد من هذا داكشي اللي بغيت، نشد من هذا داكشي اللي بغيت، يعني تناخذ لي زيكستري واخا. جو لي جيكوت جو فيزيون. هادو هما الثلاثه كما قلنا حيت لي سورس الدوكيومون كاينين ثلاثه صافي. يا اما شي حاجه اللي غادي سميتو اللي غادي نقراها يعني كتوبه هكاك شي حاجه غتقرا، يا اما تتكون شي حاجه سمعيه ميديا تتكون مثلا تسمع يعني في الراديو ولا شي فيديو شي حاجه اوديو غنسمع لي زانفورماسيون، يا اما تتكون دي فيديو فيزيون في التلفازه ولا في الباس فيزيون. دونك تقريبا هادو هما الثلاثه اللي كاينين واخا. ما يمكنش ناخذ لي دوني لان مين تنبقى نفلتري، يعني مثلا انا ندير كورس سي واخا على لي طابلو كيما قلنا. دونك غنهز من هذا واحد ليكزيرسيس اولا واحد الشابيتر عجباتني، دونك مين تنهز هاد الشابيتر خصني نهز السورس
لان في الاخر خاصني نذكر بان راني خالي سورس اللي خدمت بهم، خدمت من هذا الكتاب، خدمت من هذا السيت، شديت من هذا الفيديو، شديت من كذا. لي دروا لي دروا دوتور، ما يمكنش ناخذ شي حاجه ديال شي واحد، او لا على الاقل خديتها خصني مونسيونيها. دونك على داكشي فين ما ناخذ نسجل، من هزيتهاش فين احتاجيت، لان لا بقيت نهز وتا الاخر عاد قلت اجي نشوف ما خديت راه ما نقدر ننسى. دونك من ديبار تنشد لي دوني اللي بغيت وتنشد لي سورس من عند من شديت، هزيت من عند هاد ليكزيرسيس خصني نقيدو، هزيت من عند هاد الشابيتر خصني نقيدو. واخا دابا من شديت هادو غنحاول اورغانيزي، حيت انا اصلا ملي تنحدد لوبجيكتيف ديالي تندير البلان كيفاش ممكن نخدم، حيت الا ما كانش ندير البلان طرافاي ما يمكنش. دونك ملي تنشد البلان تنكون اورغانيزي، تنشد دوك لي دوني اللي ريكوبيري تنحاول اورغانيزيهم على شكل داك لو بلان. من بعد تنطري لي زانفورماسيون، بمعنى من شديت اورغانيزيت دوك لي دوني ديالي وحطيتهم، دابا غنبقى نفيريفي واش داكشي تيغيبوندي على لي كيسيون ديالي، يعني واش انا مشيت في داكشي اللي خاصني نمشي فيه، يعني هذيك لي كيسيون دو ريشيرش اللي بديت واش بصح تنغيبوندي عليهم ولا لا. واخا دونك انا ملي تنبقى اورغانيزي راه دايوغ ما عمري غنلقى سوليسيون وحده، يعني مثلا تنقول لكم قلبوا لي على الطابلو في السي ما عمركم ما غتلقاو طابلو واحد اكزامبل واحد ولا كود واحد ولا طريقه واحده باش تطريطا كود السي، تلقاو بزاف لي ميثود. واخا دونك انا شندير تنشد الاولى والثانيه والثالثه والرابعه وفي الاخر تنقراهم كاملين وتنشوف شنو هي اللي قريبه للمنهجيه اللي انا مرتاح ليها وباغي نخدم بها، هي اللي تنعتمد عليها. واخا دونك هادشي اللي تيقولوا لكم هنا تقريبا في لابارتي كامل صافي. ومن بعد تنبدا نركب الخدمه ديالي، صافي هزيت لي فيلت لي دوني اللي انا محتاج، قديت لو بلون قديت كلشي، صافي تنبقى غير نركب صافي باش نغياليزي البرودوي ديالي. واخا دونك هذا بصفه عامه على الفي تكنولوجي اولا بطريقه الريشيرش كيفاش غندير الريشيرش. دونك كما قلنا الريشيرش اساسا شناهي، ما يمكنش ندير الريشيرش الا ما كنتش عندي لي زوبجيكتيف عارف شنو باغي. اين فاش نكون عارف شنو باغي صافي تيجي لي زيتاب الاخرين طبيعي يتبداو. واخا وهما دوك لي زاسبي ما يمكنش ندير فيه ريشيرش، واخا نكون تندير ريشيرش على الحلوه باغي نصايب الحلوه ما يمكنش ما غندوش على هادوك، سوا كونسيامون سوا راني عارف بان دايز عليهم تتبعهم، اسوا بلا ما نعيق راني تنشوفو تنديرهم. يعني من تولنا وحنا تنديرو دوك لي زيتاب غا دابا تنحدوهم بورقه وستيلو. متفقين؟ دونك باش ما يبقاش يطولوا لي فيديو غنبقى نحاول نديرهم قصار كف كل شابيتر. واخا